وطني، أيا وطني، طهر النفوس والأفكار والأقلام من عفن القذارة وخجل الأبناء من انقسام الأهل وانطفاء أديم ووهج الشرارة. أمح هزيل ارتطام المواقف واحتدام كلام نعيق العبارة، وتندي الجبين خجلا وقهرا وبهت الظلم وقرح الصبر وطعم المرارة. هنا شعب يسطر في الهيجاء وللتاريخ تاريخا وسفرا، يورق عند الصليب حياة ويزرع بدل الهزيمة نصرا، يبعث تحت الهلال صمودا ويشرح في الضيقات صدرا. يا ملح الأرض، يا ملح الأرض وخمير العجين ومكيال نور يحيل العتمة فجرا. وطني، لسنا نريدك مذبوحا أو أسيرا أو حقائب ترحال وذكرى، تسيل الدموع عليك فصولا وتهمي المقل حمرا وحرا. لن نفني العمر هباء ويبقى أبناؤك مصلوبين عنك أسرى. هم شعلة فكر تنير العقول وتبسم للأجيال والأحقاب ثغرا. بك الشباب يكبر عزا ويعلو ويزدان في دفاعك عدلا وفخرا. نرفض التشريد والتهويد من العدا ونزف لك القيامة بشرى، فالموت حق للغزاة الطامعين بنا أرضا وشعبا ونهرا وبحرا. ها نحن للحياة نسعى ونعدو رمزا ونزداد بنزف الجرح صبرا. من تحت الركام نحيا، نقاوم ضعفا ونمحق من يأتينا غدرا، نرسم إثر الوحدة نهجا ونستل من الكبر سيفا وجمرا. وطني، أنت بهاء الرجاء وفي الأعالي شموخك نسرا وصقرا. أنت سمائي وأرضي وعمقي، وبك المهد وأطهر مسرى. أعيش لأجلك حرا أبيا وأفديك علما وبأسا وعزما ونحرا. يا قدس الكرامة، مدي إلينا من فلسطين مسكا ودربا وجسرا. لك في الأردن، لك في الأردن جلمود قوم من كسر يوما ولن يرتضي لك كسرا.